السلام عليكم مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم من جديد في قناتكم عقارات بونكنا. اليوم باذن الله غادي نتحفوكم بواحد التحفه فنيه لهاد الفيلا هذه اللي فيها 3 فاص ما شاء الله تبارك الله، بمواصفات عاليه لا من الداخل ولا من الخارج ديال هاد الفيلا هذه. اذا بدون مقدمه كثيره مشاهدينا الكرام، الصوره واضحه والشاشه واضحه اللي قبالتكم مشاهدينا الكرام ديال واحد الفيلا اللي فيها 3 الواجهات. لونطخي ديالها كما تشوفوا هي هذه، كذلك تجزئه حي انسي 3، تجزئه معروفه في مدينه مكناس، قريبه للديكاتلو، قريبه للسوبر مارشي بالنسبه للناس اللي ما تعرفوهاش خارج الوطن او خارج مدينه مكناس. هذه الفيلا هذه اللي تتمتاز بثلاثه الواجهات مشاهدينا الكرام، تتمتاز ثلاثه ديال المستويات، يعني لا كاب، المستوى الاول، المستوى الثاني والسطح. هادشي كامل ان شاء الله غادي تعرفوه معايا في هذا الفيديو هذا مشاهدينا الكرام، وكذلك غادي تعرفوا معايا المستوى يعني ديال لا كاليتي د لا فينيسيون اللي تتوفر ما شاء الله عليها هذه الفيلا هذه الممتازه في نفس الوقت. اذا نخليكم مع هذه الصوره مشاهدينا الكرام الواضحه ديال هاد لا فينيسيون اللي قلت لكم على برا، وكذلك لا فينيسيون ديال هاد الجريده هذه اللي دايره كلها على الفيلا 3 فاس. اذا ممكن دابا نعطيكم معلومات ديال المساحه. معلومات ديال المساحه 301 في الارض، المساحه اللي مبنيه 117، يعني في مساحه اللي مبنيه 117 والمساحه 301 كاينه عندنا في الارض اجمالي اللي داير عليها السور كامل. وتتشوفوا معايا يعني هنا الجرده ما شاء الله تبارك الله. وممكن الانسان غادي يقول لا بيسين، هذا ما اختارش انه يدير لا بيسين، ولكن ممكن دير لا بيسين فين ما بغيتي، خصوصا في هذا لو كوان هذا مشاهدينا الكرام. اذا هذه الفيلا هذه مشاهدينا الكرام من بين الفيلات الممتازه حاليا للبيع في مدينه مكناس، وبهذه الزاويه كما تتشوفوا مشاهدينا الكرام عندنا 3 الواجهات، وعندنا 3 سورتي، يعني عندنا الخرجه من هذا الباب هذه، وعندنا لي بالكو. وهذا الشيء كامل غادي تشوفوه بالتفاصيل مشاهدينا الكرام. البالكو الخرجه الاولى هي هذه مشاهدينا الكرام، والخرجه الثانيه اللي كما تشوفوا هي هذه، وكذلك عندنا الخرجه يعني الرئيسيه او الدخله الرئيسيه هي لونطري اللي تتشوفوا مشاهدينا الكرام، وعندنا بلاصه الكراج اللي كما تتشوفوا هي هذه. اذا بزاف ديال المواصفات نقدر نذكرها نقدر ما نذكرهاش، ولكن اللي غادي نستطيعوا ان نذكروا المساحه، الثمن والمواصفات كامله غادي تشوفوها معايا في الفيديو ديال هذا العرض الجميل جدا اللي في مدينه مكناس. بطبيعه الحال الناس اللي تيسولونا من كازا، تيسولونا من الرباط، وتيسولونا كذلك من مراكش ومن جميع المدن الجميله، حنايا بمدينه مكناس عندنا شقق وعندنا فيلات في المستوى الرفيع، وعندنا حرفيين اللي تيبدعوا باش يعطيونا واحد المستوى رفيع جدا مشاهدينا الكرام. اذا مشاهدينا الكرام بالنسبه للعرض ديال هذا اليوم، عرض تيمتاز فيلا، نذكر انها تتمتاز بمساحه 301 اللي داير عليها السور، اللي مبني 117. اذا ان شاء الله دابا غادي تكتشفوا معايا المواصفات الرائعه اللي داخل هذه الفيلا هذه، واللي كما تتشوفوا راه عندنا لا كاليتي د الرخام، وعندنا لا كاليتي الصباغه الباسطه اللي معروفه، زائد هاد التحجريات اللي مزوق بها يعني هاد الفرصاده هذه، وزائد لداخل عندنا الصباغه بلاتينيا، عندنا الجالاكسي بالنسبه لرخام الكوزينه، وعندنا بزاف المواصفات اللي تشوفوا جميله جدا. زائد يعني الحفاظ على هاد الجرده هذه الجميله اللي مبنيه تقريبا هاد الفيلا من 2014. اذا في لونطخي تتشوفوا عندنا تبارك الله الدريجات اللي ممكن فين ما واليتي كما تنقولوا ممكن تطلع، وعندنا لونطخي تبارك الله بهذا الخشب هذا اللي ما شاء الله كما تشوفوا معايا. هنايا كاينه واحد لونطخي. قبل ما نبداو مشاهدينا الكرام لونطخي غادي نوريكم الفرصاده اللي عندها واحد البالكو، الاطلاله ديالو بانوراميك اللي تتشوفوا مشاهدينا الكرام، هو هذا اللي غادي نطلعوا ان شاء الله وغادي تشوفوا مباشره من عين المكان. اذا بقاو معايا اكثر باش تشوفوا التفاصيل ديال الفيلا الجميله، وكذلك الثمن بطبيعه الحال غادي نعطيه لكم حتى الاخير الفيديو باش تشوفوا واش هاد الفيلا تستحق هاد الثمن ولا ما تستحقش، وكذلك قابل للنقاش. اذا مشاهدينا الكرام تبارك الله عليكم، هنايا عندنا الدخله الاولى كما ذكرت ان عندنا هنايا 3 الدخلات او 3 الخرجات. الدخله الاولى هي هذه، هنايا من غادي ندخلوا مشاهدينا الكرام غادي نلقاو الباب ديال الخشب ديال لونطري ديال الرئيسيه، الصالون المغربي بطبيعه الحال. والحاجه الاهم هي هذه المفاجاه ديال هذا الشيمينو اللي ما شاء الله تبارك الله مخدوم على حقو طريقو مانستالي وخدام، يعني عاطي واحد اللمسه تقليديه، وعاطي في نفس الوقت واحد الديكور جميل جدا كما تشوفوا. لا بالنسبه للسقف
بالتحجريات ولا بالنسبه للديكور ديالو اللي عاطيه واحد الامتياز جميل جدا بالنسبه للكوان اللي داير هنا مشاهدينا الكرام. وهذه الجليسه هذه نذكر بان 5 ديال الكاميرات ديال المراقبه اللي تيتحكموا فيهم هاد الناس هذا انستالين مع التلفاز وانستالين مع هاد البيسي اللي تشوفوه هنايا في لونطري. وكذلك هنايا عندنا في هذا المستوى هذا عندنا صالون كبير، يعني صالون مغربي ديال الضياف. وعندنا مباشره هنايا عندنا هاد السيجور هذا اللي كما تشوفوا بهاد الشومينو اللي خدامه واللي فيها الانستالاسيون برا، ان شاء الله غادي نوريها لكم فين كاينه. اذا غادي ندخلوا باش نشوفوا شنو كاين في هذا المستوى. زائد هذه الغرفه هذه مشاهدينا الكرام الا تشوفوا البيبان كلهم في حاله جيده، اللون الاسود. وكذلك هنايا كما تنقولوا غرفه المعاش اللي تشوفوا انها دايره، وكذلك فيها يعني مواصفات ديال الصباغه كاليتي مزيانه وكلشي مازال جديد تقريبا. وكذلك غادي تشوفوا معايا بزاف المواصفات اللي كاينين بالنسبه لي طواليت لي فاسك اللي تشوفوا مازالين بجوده عاليه. وهنايا الصوره واضحه امامكم مشاهدينا الكرام. هنا تيبقى لنا يعني الحمام اللي غادي تشوفوا معايا زائد الطواليت بلديه. وكذلك غادي تشوفوا معايا كذلك هنايا كاين بزاف. هنايا عندنا الدوش كما تلاحظوا، الدوش بالفاسك ديالو. وهنايا كذلك طواليت اللي روميه زايده، زائد ديبالا اللي كاينه فوق هذا كما تنقولوا الرفده اللي تتستغل تتولي ديبالا فوق لي طواليت. عندنا الكوزينه الاولى، حيت في هذه الفيلا هذه مشاهدينا الكرام عندنا جوج كويزين كما تنقولوا كوزينه الصيف وكوزينه البرد. بالنسبه اللي هنايا عندنا هذا المستوى الكوزينه تبارك الله كبيره، كاينه هذه الجليسه هذه فيها تبارك الله هذا الرخام هذا وفيها هذه الاطلاله هذه. والافونتاج الكبير ان فيها واحد الخرجه للجرده ما شاء الله، واحد الفصاله زوينه فيها واحد الفصاله اللي تتخرج ديريكت للجرده. مثلا كما قلت لكم كاينين 3 ديال الخرجات. هذه الخرجه هذه اللي تتخرج خاصه من الكوزينه للجرده، وكذلك الكراج ديال كما تلاحظوا ديال الطوموبيل ديال هذه الفيلا هذه اللي كما تشاهدوا مشاهدينا الكرام مباشره معكم. اذا هنايا مشاهدينا الكرام تنبقاو في المطبخ كما تشاهدوا مازال في حله جديده كما تشوفوا. ودابا غادي نذكركم بالخرجه اللي كاينه بالنسبه للخرجه الثالثه. اذا كما تشوفوا هذه لونطري الثالثه اللي ذكرت لكم بالنسبه لهذه الفيلا هذه. اذا حتى هي تتدي بالنسبه للدروج للجرده، حيت جميع لي لونطري تيمشيو للجرده، وكذلك لي سورتي للجرده كما تشوفوا تتشاهدوا. يعني انا قلت لكم ممكن الانسان يزيد واحد لابيسين وممكن يتدار وباتساع كبير مشاهدينا الكرام، حيت عندنا فيلا ب3 فاس. اذا قبل ما نطلعوا للفوق غادي نشوفوا لاكاب ديال هذه الفيلا هذه اللي غادي تشوفوا معايا مواصفات كذلك زويونه، وغادي نعطيكم لي ديتاي عليه. اذا كما تشوفوا مشاهدينا الكرام الهبطه ديال الدروج والطلع ديال الدروج كلها ايموكس. هنا عندنا مشاهدينا الكرام كما تشوفوا الهبطه تتستغل الانسان هنا بزاف الحوايج. عندنا من بين هذه الهبطه ديريكت تنشوفوا الكوزينه كما تشوفوا مشاهدينا الكرام بجليج وبالرخام اللي جالاكسي كحل كما تشاهدوا. ودائما تنبقاو في واحد الحاجه اللي نقيقيه والانستالاسيون نقيقيه جميع لي زاكسيسوار اللي تشوفوا معايا. كذلك مشاهدينا الكرام كاين هنايا طواليطو دوش مواصفات اللي نفسها اللي كاينه مشاهدينا الكرام في طواليطو دوش اللي الفوق. وكذلك تتبقى لنا غرفه مشابهه للفصاله اللي كاينه الفوق في المستوى الاول، وهذا المستوى الارضي يعني لاكاب مشاهدينا الكرام اللي تشاهدوا معايا. تيبقى هنايا واحد لوتيران اللي كما تنقولوا الصالون. وعندنا هذا الستيل هذا اللي عجبني حتى انا بطبيعه الحال بحال جليسه دايره اللي هنايا كاينه هنايا تقريبا واحد الدرجه اللي فيها واحد 15 سنتيمتر اللي عطات يعني الفرق ما بين واحد الجليسه سيجور دايره وصالون كما تشوفوا قبالتها. اذا هذا المستوى الارضي اللي فيه بطبيعه الحال غرفه في المستوى الاول، وغادي تشوفوا معايا 3 الغرف في المستوى الاعلى بلي بالكون. هادشي كامل ان شاء الله غادي تشوفوه معايا مشاهدينا الكرام. وغادي دابا نطلعوا باش نشوفوا المستوى الثاني والثالث، وكذلك المستوى الثاني اللي فيه الغرف والمستوى الثالث خلاص اللي فيه السطح. اذا هنايا شفتوا معايا لاكاب اللي فيه المطبخ وفيه صالون وفيه غرفه وفيه كذلك جليسه سيجور. هنايا المستوى لونطري اللي شفتوا معايا فيه يعني 3 ديال لي لونطري على الجرده، وكذلك شفتوا معايا غرفه وشفتوا معايا صالون مغربي زائد هذاك السيجور اللي فيه ديك الشومينو التقليديه الواعره اللي خدامه بطبيعه الحال. اذا هنايا تنطلعوا في الدروج بطبيعه الحال كما قلت لكم كلشي اينوكس. غادي نلقاو بالكو على اليسار
واحد الاطلاله بطبيعه الحال زوينه اللي تطلع على البالكو كامل على الجرده، وتطل مثلا واحد الطليله اللي زوينه. وكاين اتساع ما بين فيلا وفيلا بالنسبه لهاد الزئه هادي. يعني لا كاليتي ممتازه هاد الخشب، لا كاليتي الصباغه كذلك بيضاء زوينه. هنا تنبداو على اليسار عندنا طواليط ودوش فاسك، عندنا غرفه اللي فيها جوج واجهات كما تتشوفوا، وكذلك عندنا غرفه كذلك اللي فيها هنايا بلاكار، وكذلك عندنا غرفه الثالثه اللي تتمتاز بهذه الواجهه هذه مشاهدينا الكرام. هذه الغرفه الثالثه اللي خاصه كما تنقولوا فيها الدريسينغ، فيها الدوش ديالها كما تشاهدوا. وكذلك كما تلاحظوا مشاهدينا الكرام دائما تنبقاو في لاكاليتي ديال البلاتينيه، لاكاليتي ممتازه. وعندنا واحد الديكور زوين هنايا اللي البالكون كذلك فيه واحد النظره جميله جدا كما تشوفوا. هذا بالكون اللي فيه نظره بانوراميك مفيني على حقو طريقو، والنظره ديالو زوينه وغزاله. اذا مشاهدينا الكرام للذكر معلومات اكثر الناس اللي عاد التحقوا بنا باش شافوا هذا الفيديو هذا. هذه الفيلا هذه مشاهدينا الكرام المساحه ديالها 301 اللي داير عليها السور. عندنا هذا الكوان هذا اللي داير هكا هو فيه واحد الاطلاله زوينه كما تشوفوا. وكما نذكر ان مشاهدينا الكرام ان هذه الفيلا هذه فيها 301 المبنيه، اذا 301 اللي مبنيه فيها 117. اذا هادشي كامل مشاهدينا الكرام اللي شفتوا معايا فيلا فاخره في نفس الوقت، فيلا اللي مصنوعه او مخدومه على اليد ماشي سواقيه. وكما شفتوا في الفيديو معايا فيها بزاف المواصفات عاليه الجوده، و2014 يعني من بدايه 2014 انها تبنات ومازال بهذه لاكاليتي ومازال بهذه الجوده مشاهدينا الكرام. اذا تشوفوا معايا السطح كذلك اللي فيه طبيعه الحال لا موزيك، فيه واحد النظره زوينه كما تشوفوا. لا شومينو هنايا المدخه ديالها يعني خدامه يعني جميع التفاصيل ديالها. عندنا هنايا كما تشوفوا يعني السطح هو هذا. عندنا كذلك هنايا الروبيني والمسائل اللي في السطح والضوء وكل شيء يعني مبرونشي. اذا هادو هما التفاصيل ديال هذه الفيلا مشاهدينا الكرام الجميله جدا اللي بالثمن طبيعه الحال اللي وعدتكم اننا نقولوا الثمن، وهو الثمن مشاهدينا الكرام اللي قابل للنقاش. الثمن اللي قابل للنقاش بطبيعه الحال، حيث اي برودوي تنحطوا لكم تنحطوا فيه الثمن اللي قابل للنقاش. الثمن اللي قابل للنقاش هو 260 مليون، وطبيعه الحال قابل للنقاش مشاهدينا الكرام. اذا مساحه 301 في الارض، كذلك فيلا ممتازه بمواصفات عاليه الجوده. وكذلك هذه الفيلا اللي تتمتاز مشاهدينا الكرام بلا فينيسيون بثلاثه الواجهات، وكذلك بجرده اللي كبيره ومبني فيها 117. اذا تبارك الله عليكم مشاهدينا الكرام، كنتم مع عقارات بومكنه، عرض جميل، فيلا جميله، ونتمنى تنال الاعجاب ديالكم لا سوى الناس داخل الوطن لا خارج الوطن.